بسم الله الرحمن الرحيم. لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه بسم الله
تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. بسم عسى ربكم إن طلقكن أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات ثيبات وأبكارا مسلمات مؤمنات مؤمنات قانتات
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. قد أفلح صحف إبراهيم وموسى إن هذا لفي الصحف والشمس والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والشمس